عليه تشوف رزقي ورزق عيالك هيك. يا عم تقول البحر ده بتاع ناس يا عم. سيبها على الله، رزق بتاع ربك. سيبها على الله. يلا يا عم بقى ليه؟ كمان يا اخويا الصراحه كده في رزق كتير النهارده. ايوه يا عم رزق الله كتير. على الله كله. على الله كتير. الحق يا اخويا في جماعه نزلوا ارضنا. يمين بالله ما احنا سايبينهم النهارده. والله ما احنا سايبينها. ايه اللي جابك هنا يا معلم انت؟ البحر ده مش بتاع حد، البحر ده هو بتاع ربنا وكل واحد ورزقه. استنى خليك زي ما انت، انا طلعت زي ما انت. الارض دي ارضنا ارض جدود. الميه دي ادينا 10 سنين ماسكين فيها هنا. والله احنا دق بنا الحال. هو احنا كل ما نروح في حته كده حد يزعطنا، احنا مش عارفين نعمل ايه. انت عشان ما استاذنتش مننا ما ينفعش الصوت هنا. انت عشان قلت ادبكم. طب تعالوا هنوريكم بره. والله ما لقينا حد نستأذن منه في الارض دي. وبعدين هي لقمة عيش. احنا ماسكينها دينا 10 سنين. انت اللي جابكم هنا. الحق يا شيخ الصيادين. ايوه في حركه ما بيننا وبين الناس بار. فين حته؟ يلا قعدكم قاطرا النهار. احنا مش هنسيبه. ارجع يا ولد. ايه الحكايه؟ استنى لما نشوف ايه الحكايه. الحق يا شيخ في جماعه في ارضنا. رماك علينا يا ولدي. والله انا يا شيخ دق بيا الحال وكبير عيني. والله يا عم الشيخ نزلنا لو قال لقت رزقنا هنا كده ولا تحكم بيه. والله يا رجال الرزق ده بتاع ربنا. هو ياكل عيش وانت تاكل عيش وسيدوا مع بعضهم. ربنا يعمر بيتك يا شيخ. رجالك كله عيش رضيت بما قسمته لك أرحت قلبك وبدنك وكنت عندي محمودا. وإن أنت لم ترض بما قسمته لك فوعزتي وجلالي لأسلطن عليك الدنيا تركض فيها ركض الوحوش في البرية ثم لا يكون لك منها إلا ما قسمته لك.